السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي اليوم أشارك معكم موضوع مهم جدا، وهو حول مشكل ارتفاع صوت محرك البنزين. فالعديد من أصحاب السيارات يعاني من هذا العطل، وهو ارتفاع صوت محرك البنزين، حيث قد تلاحظه في العديد من الحالات، وأهمها هو عندما تتوقف بالسيارة. فعندما تقف بالسيارة تلاحظ ارتفاع صوتها وكأنك ضاغط على دواسة البنزين، وبعدها بثواني قد يختفي هذا الصوت، وبعدها قد يعود من جديد، وهكذا. في مثل هذه الحالة في الغالب يكون سبب العطل هو تلف أو اتساخ حساس الهواء في السيارة. ولمن لا يعرف ما هو حساس الهواء في السيارة وما هي وظيفته، فوظيفة هذا الحساس هي حساب كمية الهواء التي تدخل إلى المحرك، ليرسلها إلى الكمبيوتر من أجل ضبط كمية الوقود التي يحتاجها المحرك للعمل بشكل جيد، بحيث تناسب كمية الهواء الداخل إليه. وعندما يتعرض هذا الحساس إلى التلف تظهر مجموعة من الأعراض على السيارة، ومن بينها هو ارتفاع صوت محرك البنزين، كأنك تضغط على الدواسة، تجد الصوت يرتفع وينخفض وهو السيارة متوقفة. وهناك أعراض أخرى وهي: أولا، ظهور رعشة أو رجة عند تشغيل المحرك. ثانيا، ضعف عزم السيارة. ثالثا، تذبذب في أداء عداد ال RPM. رابعا، زيادة استهلاك الوقود. خامسا وأخيرا، ظهور لمبة المحرك على لوحة القيادة. لهذا عزيزي، عندما تظهر لك مثل هذه الأعراض فلا تتردد في فحص حساس الهواء في سيارتك، وهو يوجد في جميع السيارات، ويمكنك التأكد عن طريق فحص سيارتك بأجهزة تشخيص الأعطال حتى يعطيك هل الحساس به مشكلة أو لا. وإلى هنا ينتهي هذا الموضوع. لا تنسوا أعزائي الاشتراك في القناة ومشاركتنا آراءكم واستفساراتكم، والسلام عليكم.